هذا الشيء هو اللي جاب الله سبحانه وتعالى في هذا النص ديال الليالي. غادي تنقد الموقف لان الفلاحه كانت مرتاش شويه، ولكن غادي تنقد الموقف، غادي يكون الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم بالنسبه للتبينه، غادي تيضمن العام، لان دابا الفلاح دائما عنده التبن اكثر من الحبوب، لان الشتا ديال الليالي كتضمن التبن، والشتا ديال شهر ثلاثه كتضمن الحبوبه. وحنا دابا كنتمناو من الله سبحانه وتعالى يكون هاد الشهرين هذه تكون فيها الشتوى ومن القدام ان شاء الله يرحمنا الله سبحانه وتعالى، لان الكسيبه شويه مرته، والثمن البال كيطلع في الثمن 450 حتى 500 ريال، والفلاح شويه مرت والدعم ما كاينش، لان الفلاح واش دولا الدعم واحد عنده بقره ولا عنده حشاك بهيمه كيخدم عليها كل نهار كيكسب بها القوت اليومي، ما كافيش هاد الشيء هذا. حنا الرجعه ديالنا في الله سبحانه وتعالى. الحمد لله الله يودي زعما راه لقات الباب ديالها، ولا شي شي اخرى يكون الخير ان شاء الله. ما جات شي شي اخرى القضيه غتكون ناقصه. القضيه راه كانت وقفت مره ماشي مازال هنا الناس عندهم البير شويه كيعتقوا، اما بحال الجبال وهاد هذا ما كاين حتى حاجه والو. هي زرعها وتبدلها وتبدل اللون ديالو. والشجر يتقسم الغبره وهذا يتعتق حتى هو كتعتق كل شيء، المهم صالحه لكل شيء الحمد لله. اي تعالج شي شي اخرى باقي تعالج باقي الحمد لله بحال دابا زرعها هو غيتعالج هو. دابا كاين الزرع واش منظر دابا الناس اللي عندهم الماء تيسخو اللي ما عندهمش اكثريه بور ما كاين لا سخا لا والو. وطب الله التيسير الله يرحمنا برحمته. هذا الشيء هذه ما بكري ما قاديش اللي مات الزرع مات مات، ما زوزوي اللي بقى شويه راه غتلعاج ولا جات الشتا طاحت غتعالجوا. وتعالج لك كان شي شجر وكان شي نباتات بحال هذا البصله بحال هذا تعالجها. اما الحاجه البكريه صافي كي قال مولاه اللي عطى الله عطاه، حتى نطلبوا حنا الله يزيدنا من عنده. قلت لك جيت هذه الفلاحه هذه دابا البكريه ما بقى منها والو، الزرع رخاوه سرحوا فيه. ايوا دابا شنو دابا واش نطلبوا عطانا الله شتا اخرى نزيد من الله من عنده. راه نافع الكسيبه ونافع البهايم نافع الغلام نافع سميتو عليه نافع الحرث الزراع الفول حمص كلشي راه مزيان له هاد الشتا، وهاد الشتا راه جات بمحلها. هذا وقت الشتاء دابا الشتاء لو كون ما كانت شي دابا كانت الشتاء دابا في هاد الايام ما غتكون القضيه شويه نشفت. دابا عاد شويه صبت عاد شويه الربيع ناض والخير ناض والحمد لله الخير عام معاها، والله يعطينا شي عام زين والله يحيد علينا الوباء.